بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الله. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه الله البيان سبحان الله. ما شاء الله. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان سبحان الله. ما شاء الله. والسماء رفعها ووضع الميزان سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن سبحان الله. يا الله. ما شاء الله. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان سبحان الله. ما شاء الله. بارك الله. جميل. بارك الله. ما شاء الله. والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان سبحان الله. سبحان الله. ما شاء الله. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. والأرض وضعها للأنام الله تعالى. سبحان الله. فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان سبحان الله سبحان الله. الله. ما شاء الله. ما شاء الله. خلق الإنسان من صلصال كالفخار الله. وخلق الجان
فبأي آلاء ربكما تكذبان سبحان الله. صدق الله بكل شيء بصير ما شاء الله ما شاء الله